قدوري، هاي دقاده. شوف عبود، اريدك تراقب لي بيت قدوري. قدوري وين يروح وين يجي، حتى من يجي للبيت يريد ينام هم تراقب ليها. شوف اريدك هم تراقب لي بيت حسنيه، ها؟ تراقب لي قدوري وحسنيه، ها؟ ما ترهب يعني؟ حط لك واحد يراقب حسنيه وانت راقب قدوري، ها؟ ما ترهم؟ زين تعال هنا، تعال اخذ الشرطة واروح البيت. اطلع انا ادبر لك هذا البيت لاخ. خلي اقوم، ما طول هذا نايم ونومته طويلة. ايه حسنية، ها شبيك؟ شبيك؟ شكو؟ ليش خايفة؟ شبيك شكو؟ اكو شيء؟ قولي اكو شيء؟ والهم زين جيت. إيه شكو خير؟ شكو صار؟ قولي اكو شيء؟ ولك خليل، ولك رؤوف بن اسماعيل شلبي من البارحة لليوم عندي. عندك شكو بيه؟ ولك شلون شكو بيه؟ ولك مو البارحة خابرني ابوه، قلت له مو عندي واخاف يجي ويجيب الشرطة وياه. لا شرطة؟ زين وانت ايش راح تسوين؟ ايش راح اسوي؟ خابرت هذا قادر بيك يدبر لنا بيت من بيوته ونوديه هناك. لا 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 عين حسنية خاتون، ترى هذه مسؤولية ناخذها. لا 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 هذه مسؤولية كبيرة كلش حسنية خاتون. ولك خليل خمول التالي كلها يومين ثلاثة نضم بيها. يبا الخليل هاي بيها خوش ضربة، بيها من قادر بيها من اسماعيل. هسه زين، هسه ايش تردين اسوي؟ تروح للقادر بيك وتجيب من عنده مفتاح البيت وتجيني. بيت؟ يا بيت؟ لك روح عنده هواية بيوت ما مأجرة، تمشي فوت. عبود لازم توقع لي على خبر رؤوف هسه. اسماعيل اني ما اقدر اصير نصين، نص اقابل باب بيت حسنية ونص الاخ اقابل باب بيت قادر. ما عندك صديق يعاونك؟ من اللي يعاوني على هالشغلة؟ ايش اقول له؟ هاني اشوف اتبع لك اخبار قادر، وين يروح وين يجي، واذا عنده اي علم وضلع بمسالة رؤوف هم تتوضح بعدين، ماكو شيء ضمن التالي. ها؟ أنا أشك بحسنية هم. حسنية تشتغل لحساب قادر وحكايتهم وحدة. زين انت تظل ويا قادر وانا اشوف شغلتي بغير مكان. يعني شلون؟ مو اني مو بس شاك بقدوري، شاك برؤوف نفسه. يعني يجوز هذا قطعة بعقله ويروح ينام له في كم يوم في مكان ويغيب عن وجهي. زين يعني ليش دا يسوي هالشكل؟ طبيعته هالشكل، دائما يعاند ويسوي الشيء اللي انا ما اريده. يريد يقهرني كم يوم. اسماعيل انا اشوف لو تخلي خبر عند الشرطة هواي احسن، لان بعدين هذول يجون يسالوك يقولوا لك تعال جاي، انت ليش ما خبرت كل هاي المدة؟ ها؟ ايه هي هم الشكل عبود، هي هم الشكل. يعني وين حسنية؟ حسنية ها عيني رؤوف، كنت اسوي لك اكل. اخ هذا مو بيتك، يعني وين؟ عيني صح هذا مو بيتي، بس هو هم بيتي. اجينا بيه قبل شوية، كنت سكران كلش وما حاسب روحك. زين احنا ليش ما بقينا بذاك البيت؟ لا عيني لا رؤوف، اخاف يجي ابوك على غفلة ويسوي لنا مشكلة. يعني هو هذا البيت ما يندل؟ ابد وين يندل؟ راسي يوجعني، لازم شربت هواية. هسه اسوي لك اكل وترتاح ويصير راسك زين. لا اروح احسن. وين تروح؟ وين تروح عيني رؤوف؟ ابقى كم يوم، خلي يدور عليك ويحترق قلبه، خلي يعرف قدرك وقيمتك من ترجع انت شنو. لا حسني اروح ارجع احسن. والله رؤوف اني اقول له تبقى كم يوم هواية احسن، يعني غير هذا مصلحتك، يعني خاش بكيسي شيء. اخاف يظل يدور علي وبعدين يلقاني. ابد صدق امين، اصلا هنا فلا يقدر يلقيك. والله ابو عطية شرفك هسه مو احسن لك تشتغل بذراعك، مو خادم عند بعض الناس، مو بالله؟ ايه والله عبد الله افندي، ماكو احسن من الفلوس اللي تجي بالحلال. هسه اني وعربانتي والحصانين مالتي حر والحمد لله. قل لي ابو عطية، ما داعاك فد شيء؟ يعني ما لقى فد حجه عليك؟ يا حجه، اني عندي حجه عليه يا معود. اني لو ما الستر والشرف وما اريد حسي يطلع هنا وهنا، والله كان سويت فد سوايه الله خبرها. الله بالخير. الله بالخير. اي والله. اي والله حمد. حمادي روح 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 صلي على ابو عطية. ايه مرزوق. قادر بيك يريدك يمه شوية. شو يريد؟ ما ادري عنده حكاية والله ما ادري، قول الصيحة. قوم روح شوف شو يريد. زين يا زين. تفضل ابو عطية تفضل. لا والله قاعد يم عبد الله افندي بوحده هو. شو تريد؟ تستريح. قادر بيك، اذا عندك شيء قوله واني واقف. والله حمادي قال بطلت من اسماعيل. ايه شو نسوي؟ رجعنا للعربانه احسن. طبعا العربانه احسن، العربانه احسن. العربانشي ما يصير سائق سيارة. تمام تمام حمادي. بالي بيك. على كل رجعنا لعربانتنا. شوف عطية، خطيب رقبتك اخاف محتاج شي فلوس، ترى انا بالخدمة حاضر، ولو شوي يعني صارت مغثه بيناتنا، بس تدري انا يعني ما كان شيء بقلبي. اشكرك قادر بيك، اني حالف يمين ما اخذ شيء الا بعرق جبيني. ايه يعني مرتاحين بالبيت؟ خوش. خوش. شنو؟ هم يراد لك فلوس؟ زين زين زين، دزي انطي دينار. شنو شنو شنو؟ ايش قد؟ 20 دينار؟ 20 يا حسني، شنو؟ يعني اللقطة طلعت بالوجه. شلون؟ لا والله ما اقدر 20 ما اقدر. يا هو شنو غير دا ياكل ويشرب يعني، هاي شلون هاي؟ ايه يعني بس ايش دعوه؟ معود ما خليل معوده، خليل شنو خليل؟ هذا قد ما تطيب ما يشبع. شوف قادر، انا اعرف شي وانت تعرف شي، واذا ما تريد تدز الفلوس راح تخربط علينا كل الشغل. أنا همي أنا أروح أقول للولد يرجع لأبوه. أي لا شو أسوي لك؟ زين دز لي 20 دينار. زين يا أبا زين، زين أمري لله والواحد القهار. زين مع السلامة. ايش دعوة يا حسين؟ ايش دعوة؟ بس ما بيديش دعوة لقد المصرف القوالة، لوش 20 دينار؟ هسه انا بقيت بطل اسبوعين اكل واشرب وانام بدينار ونصف وقع حمادي وياي. انا بيوم واحد 20 دينار، هسه 24 ساعة يشرب ما هالقد يصرف. قوم قوم روح جيب من عنده 20 دينار وتعال. والله اشوفها ثقيلة علي من امد ايدي لهذا. يا معوده هذا هسه يطببني بسالوفه ويطلعني من سالوفه، واذا جبت طار الفلوس يعصرها عصر على ما ينطيها. شو نسوي؟ يعني يقول لي قابل هاي اول مرة بدنا نتعامل ويا قادر؟ لو قمت تخجل من عنده هسه. قوم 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 اشتغل وطلع خبزتك. شوفي حسنيه خاتون، اذا يبدي هذا يمطمط بيها وهاي الدعوة يحتاجون هالقد فلوس وشلكم بيها، تراني عوفه وجهي. زين عود خابرني واني اخابره. شلون راح اخابرك؟ يمو انت راح تروحين البيت رؤوف، شلون راح اخابرك؟ خابرني لهنا، راح انتظرك هنا. دفوت عاد، انت هم قمت تمطمط بيها، امشي. زين زين رايح. بقى عندنا اسماعيل شلبي، هذا لازم اروح من فكرة كل شك بيه. اي طبعا. الو، منو؟ اسماعيل شلبي، شلونك عمري؟ هاي شنو؟ اي مو عندي غير حكاية وياك مهمة. على كيفك، ايش دعوة صاير عصبي؟ شكو عندك؟ قوليها من الاول. وين؟ ليش اجي عندك؟ احكيها بالتليفون. ايه لحظة، هاي تريدني اروح لها هسه؟ ما تروح لها، ايش خسران؟ ها ايش خسران اسماعيل؟ روح لها. الو، في الساعة اجي يمك، في امان الله. شكو عندها؟ اسماعيل حتى اذا ما عندها شيء نقدر نعرف هم ما عندها شيء. ها هم معقولة. اسماعيل دير بالك، دير بالك لا توقعك. روزها حكايتها راس، اصفن لها زين. هاي اخاف احكي وياها. عبود هاي بلا، خاف تصيدني، ومن تحكي ما اقدر ارد عليها بسرعة. اسماعيل تعلم، انت من قدوري تعلمت، يعني بالحسنية ما تتعلم. ها كل هالحد يعني ما معقولة. ايه بس كل شيء يطلع منهم، كل شيء يسوون ذولا. إيه لعد منو إلى عداوة يا اسماعيل شلبي غير قادر بيك؟ انت ايش بدريك عبد الله فندي؟ هذا اسماعيل شلبي 100 واحد عداوة وياه، هذا فد واحد سراني، انت ايش بدريك قبل ما يجري هناك كان؟ يمكن صدق عفوا يا فندي، كل شيء يجوز. ايه ومن يقول لكم ما هاي فد لعبه دا يلعبها شلبي؟ ايه كل شيء يطلع منه يسويها. ليش لا ابو عطية، ليش لا؟ يمكن هو ضام الابنه فد مكان، يمكن بسفره حتى يذبها برقبه قادر بيه. ايه كل شيء يطلع منهم. يعني عجيب امور ذولا، صدق ذولا يحيرون. عبد الله فندي البشر كل شيء يطلع من ايده. عجيب امور غريب قضية. غفور يا فندي، مو احنا هم بشر، اشو ما ندق هيجي دقات. مو احنا ما عندنا مصلحة بهيجي دقات، احنا ناكل خبزتنا بالحلال، مو تمام غفور افندي؟ هم تمام. يابا اني هم يلا. وين ابو عطية؟ بعدنا باول المغرب. إيه مو اروح، مو ام عطية وحدها بالبيت. ام عطية وحدها لو جا وقت سوي لابوك عيني رؤوف، اذا اول ما وصلت البيت جاني وظل يتوسل ويتوسل وراد يبوق لساني وما طلع الا لبا صار الليل، واني هم فد راس اخذ السيارة وجيتك يا عيني. ايش قال لك بالله؟ ايش قال لي عيني رؤوف؟ ايش قال لي؟ قام يشك بي، عاف قادر بيك وقام يشك بي. اقول لك انتي خو ما انطيتي حكاية. مو بالحيف عمري رؤوف، ليش أنا ما أعرف لأبوك النابة يشلب بيا وبيك. اقول لك حسنيه، شو تقولين؟ اروح؟ والله عمري رؤوف، أنا أقول له ظل فد يومين بعد أحسن. خلي أبوك ينشلع قلبه بعد أكثر. إي، وحتى أنت همينة تعرف حنيته هاي وحكي هذا صدق لو بس تصفيط حكي. كيفك؟ هيك معاملة طبيعي ينهزم، ما يراد الامجين. لا يعني جلال المفاوض هو ما شاف بعينه. لا. بس يعني يقول لك يظن. إيه، اظن. يظن. شوف اسماعيل، ترى اني قمت اشك بحسني اكثر ما اشك بقدوري، تدري ليش؟ هاي صار يومين من خبرتها تطلع ورا الظهر وبعد ما ترجع للبيت. ها خافت تروح بيت قدوري. والله شو اقول لك اسماعيل، تزرف ما ادري وين تروح، ايش قدرت تصيدها ما قدرت. او ترى قدوري يفتهم كل زين، ما يدز عليه في هيك وقت ويدري التهمة تدور داير ما دايرة. ها يعني تشوف رؤوف عندها بس حطته غير مكان. اسماعيل وهي ما دزت عليك الا على مود تروح الشبهة من عليها. اروح لها هسه. وين تروح لها؟ ما تلقيها. زين خليها خابرها اشوفها بالبيت لو لا. ايه خابرها احسن. ما موجودة. هسه تقول انا كنت مسيرة. اسماعيل خابرها كل ساعة منا للصبح حتى تقدر تعرف هي بيا ساعة ترجع للبيت. ها معقولة؟ معقولة عبود؟ هاليوم راح اسهر للصبح هنا. لما هسه انا بدنا تجيبوها، شو دا اقول لك انا ترى هسه اروح اشوف المصارف واحكي له، ما يصير هذا نلعب عليكم. قادر بيك، احنا ما متهميك. هسه انت تقول اسماعيل يشك بيك. اي هو يشك بيك، بس مو احنا اللي نشك بيك، بس احنا نريد نسألك كم سؤال. ايش تسألون؟ انا ايش بيها؟ زين قادر بيك، بهاي الايام الاربعة اللي ما حد شاف بيها رؤوف بن اسماعيل شلبي، انت لو واحد من معارفك ما شافه، اي ما حكى وياه؟ لا ما شفته ولا شفت خلقته، اكو شيء بعد. قادر بيك العفو، انت ما تقول لي شنو عداوتك ويا اسماعيل شلبي؟ شوف ها صار ثاني مرة تسألني هيك سؤال، ما ادري ليش تتلح علي انت. هذا كل اللي عندك قادر بيك؟ بلي جناب المفوض، انت اكو عندك شيء بعد؟ اسماعيل اكو عندك شيء غير السالفة؟ زين قادر بيك، اذا صار عندك خبر عن رؤوف بلي زحمة خبرنا. وخلني اطلع. بعدك ما وصلت للسوق يا ابراهيم، رجعت لي بالعجل. رؤوف هاي وين كنت؟ صار لك 5 ايام، وين كنت رؤوف؟ شلونك يا فاطمة؟ سكران رؤوف، وين كنت؟ رحت للمحل؟ اي مو عمي وابراهيم خبصوا الدنيا عليك. خليهم حيل بيهم، خليهم. حيل بيهم. عد من كنت؟ منو سكرك؟ فاطمة انتي خوش بنية، لا تحكين مثل ابويا، احكي مثل ابويا. مو راحوا حتى للشرطة سألوا عليك، ما خلوا مكان. شرطة ليش قابل بايق من عندهم شيء؟ هاي جيوبي تعاي شوفي، يعني ما بايق منهم شيء. لا. دقوم قوم نام عيني، قوم دقوم رؤوف. أنا ما أنا شوفي يا فاطمة، انت مو تزوجتي اخوي ابراهيم؟ كان لازم اني اتزوج قبله، اني لازم اتزوج قبله. مو بس هاي، اسماعيل شلبي اللي هو ابويا هم راح يتزوج خديجة. تهم تتزوج، تهم تتزوج. لا، أني ما أتزوج. أني يسميني ابن، أني يسميني ابن سلطانة. قل له رؤوف، قل له أنا ما أريد أتزوج. أقول له حتى يضربني، أقول له حتى يقول لي ما تستحي. لا، ما أقول له، ما أقول له، وبعد ما أخليه يضربني، ما أخليه يضربني. خالف هو أبوك. يعني لا، هو مو أبوي ولا أنا ابنه، أنا ابن السلطان، ابن السلطان. تقوم، قوم يا عيني، قوم استراحة، أنت تعبان، تقوم. أنا فاطمة، أنا تعبان من زمان، أنا تعبان من زمان، تعبان من كنت صغير، أنا تعبان فاطمة من زمان، من زمان تعبان. دزيته قبل ساعة لأبوه. لا، شلون أقول لك عمري قدوري، مو تروح تفلت منك حكاية وتفضح لنا كل شيء. انت يا مالتك، انت شعليك وقعته لو لا؟ مو يقولون عنا هذا النسر ما حد يقدر له، وقعته لو لا؟ ها، بس بشرفك، بشرفك قادر بيك، هاي ايش قد عليها يا عمري يا قادر؟ مو اريد انطي هذا خليل حسابه واسد حلقه. بس اسمعي حسنية، دا اقول لك ترى، اسمعي، انا هسه راح ايش راح اسوي؟ راح اروح المركز، اروح اقول له المفوض، اقول له كل شيء افهمه للمفوض، اي اقول له هو ترى ضامه لابنه ببيته، اي ابنه ضامه ابوه، يعني ابوه ضامه ببيته، اي والله انت تعرفين حسين ليش يسوي هالشيء هذا كله؟ ليش يسوي؟ هو يريد يجرني للمركز، يريد يسوي سمعتي، يعني شو سمعتي، اي لا شلون؟ شلون؟ لا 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 لا، شلون؟ انت اصلا اسمك ما يجي بالوسطية، لا ابدا ما يجي بالوسطية. والله حسين ودعتك، لا لا لا، وقعة فد وقعة فلا صايرة. فاطمة، إذا تبقين بهذا البيت تصيرين مثل السلطانة اللي هي أمي وأم إبراهيم. اطلعي من هذا البيت، اخذي رجلك وطلعي، عيشوا غير عيش، غير عيشة عيشوا. قوم قوم عيني استراح، قوم قوم رؤوف. أنا ما أريد استراح، أنا ما أريد استراح وما أريد أنام، أنا أريد أظل قاعد لأن نمت هواية، هواية نمت. جوعان؟ تريد أصب لك أكل؟ جوعان؟ لا، أنا مو جوعان، أنا شبعان من الدنيا، شبعان. يمكن اجى عمي. رؤوف لا تحكي ويا عيوني. رؤوف، هاي وين كنت؟ هاي بيك يا ابن سلطان؟ ليش زعلان؟ صار شي؟ رؤوف، ابويا راح يجي ورايا، ايش راح تقول له؟ اقول له اسمع اسماعيل شلبي، اني رؤوف ابن سلطانه، رحت بفد مكان ارتاحيت بيه هواية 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 هواية، بس ما ادليك عليه، ما ادليك عليه. هاي صدق دا تحكي اسماعيل؟ والله كنت ببيت قرايبي. احكي ويا مثل الحمير. ابراهيم خليه بوحده. يابا عمي، رحت فد مكان ارتاحت بيه. سكران ها؟ ابا سلطانه! حكالي يا ابو حمادي كل شيء، حكالي يعني صدق غشنا هذا، بس زين من مرزوق قبل وسكت. ومعطيه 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 هاي المرة الشريفة هذه اللي كل المحلة تحلف براسها، مرة شريفة معتبرة. يا ست تقول ما تقول لي عليه من جيت يا ساسة، ما ادري واحد شي يقول، والله ما ادري واحد شي يقول. يا الله، هاي وين مختارنا؟ اروح عندي شوية شغل. نقعد مختارنا، اقعد شوية. انا ادري هذا الحكي يضوجك، بس هو هذا الصدق مختار. يعني والله مختارنا انا شايل لك هم كبير بالله. غلطت مختارنا، غلطة كبيرة غلطت. ايه اقعد مختارنا فد شوية. يا ابو داوود كان نشدت سالت، كان قلت رحت هيك ركض ركض وطيت بنتك، والله انا ترى جمعت عنا معلومات واخبار لو احكي لكم اياها كان تتخبلون. قادر بيك انت هم الك عداوة وياه، وانت هم تريد الزينيه. لا والله انا شو عندي وياه، والله احلف لك 100 يمين انا كل شيء ما عندي وياه، كل شيء ما عندي وياه، وانتو العزم ما تريدون تخلون واحد يبقى بالمحل يفسد بالولايه. يعني قادر بيه انت ايش سامع عنه؟ ايش سامع عنه؟ والله حكايات هواي ما تنحكي. لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني كلش خطرة؟ مو شلون ما كان، مو شلون ما كان. حمادي، حمادي انت بابا روح، انت روح، هذه قاعد شوي تطول ويا الجماعة. لا قادر بيك، انا قاعد بمكاني هنا، من تخلص اخذك بالعربة. زين هسه نرجع على حكايتنا هذه. اسماعيل شلبي شبيه؟ ليش هو قايل لك بيه شيء؟ لا ما قال لي، انا ما شفته. لازم رجب قال لك. اي رجب يقول، رجب يقول شو يقول؟ دادا نصيرة. ترى رحوم يحبك كلش هواية، وهو يحكي للرجب ورجب يحكي لي. خديجة سوي لها شربة القمرة. لا دادا لا، ما اريد كل شيء، بس انا جاي اقول لك دادا حبي رحومي، حبي ولا تخافين من شيء، ما عليك من الناس. صدق تقول قمرة، ما عليك من حكي الناس. لا مو الناس. ماكو الا دا تشوفين لعد رحومي مو ذاك الرجال اللي يلوق لك، اكو غيرها، واذا مو هاي ترى اني اقول لك رحومي يحبك. رحومي رحومي. هلا هلا رجب، تعال اقعد هنا. استاذك وين؟ استاذي راح يجيب غراض للسيارة. ليش رجب؟ أنا عندي حكاية أريد أحكيها بس أنا وياك. إيه احكي. أنا وديت قمرة ببيت نزيرة. إيه. أقول لك اعطيني بالسيجارة. حمد. إيه. ورك لي. تخنق هاي تخنق. اسمع رجل. نعم. خلي الجيجارة واحكي لي. هاك بعيدة بعد. احكي لي. أنا وديت قمرة هسه هناك ببيت نزيرة. اسمع رجل. أريد تنتبه علي كل زين وتخلي حكايتي بفكرك. شوف رجل، أنا مو ذاك الرحومي، أنا تعلمت أشياء يمكن أنت ما تعرفها، بس لازم تعرفها وتحس بيها. أنا من كنت عند عبد القادر بيك، رحنا فد يوم ببيت نزيرة، كنا نسميها نزيرة خاتون. حبيتها. تدري رجب ليش حبيتها؟ النزيرة خوش مرة وعطفت علينا، وتراوالي هي هم تحبني وتريد تتزوجني، لكن بعدين. لا قمرة، لا لا، مو هالشكل تماما. من غير دنيا ورحومي من غير دنيا، بس أني ما أدري راح تفتهموني لولا. دادا نظيرة، ترى قمرة حقها من تقول. لا لا، انتي ولا قمرة ولا رحومي راح تعرفون شكو عندي. دادا نصيرة، انتي كل شي ما عندك، عندك شي واحد بس، انتي خايفة دادا نصيرة. عيني خديجة دليني دربي. تقعد عيني قمرة. لا مو رجب دا ينتظرني بالدرب. اي عيني بعد وقت. قمرة اقعدي، اريد اسمعك كل اللي بقلبي. قمرة انتي بنية ذكية كلش وحبابة ومفتحة اكثر من اللي مفتحين. اني تمام خايفة، بس مو من الناس ولا من نفسي مثل ما يقول رحومي. اني خايفة من رحومي نفسه. من رحومي؟ لويش؟ أقول لك ليش، أقول لك ولو أني كنت أستحي أقولها قبل. رحومي أني اللي سويته وأني اللي طلعته من سجن قادر بيك، هاي يمكن أنتي ما تدرين بيها. ورحومي صار وراح يصير وراح بعد يصير. افتهمت دادا نصيرة، خايفة من رحومي لا ينسى كل هذا ويقوم يباوع للدنيا بغير عين، مو بعيونك، ويمكن يكرهك. مو هاي انتي قلتيها هالشكل، بس أني أقول يمكن احنا اثنيناتنا متوهمين. قمرة. بلي دادا. انتي تحبين رجب؟ ايه، وراح نتزوج. يعني هالرجال غدر ولؤم. اي عافية عافية عبد الله افندي عافية، هذا الصدق. هسه شوف هسه يلا عرفتوا. والله يا ناس أنا حاير بمرام هذا الرجال. أول ما جيت رجال خير، ما تعرف إلا درب الخير. ايش جاك؟ ايش بدلك؟ يا خير يا ابو داود يا خير. مختارنا هذا كله غش غش. والله ما بش اقول. والله شو تقول ابو داود؟ قول بس انا اقول لك بدي حكايه، انا خايف على بنتك عندهم بس لا يروحون يغدروها. يغدروها؟ يغدروها لويش؟ مختارنا كل شيء يصير، هذا الرجال كل شيء يسوي. مرتين اجي لهنا وقمرة ماكو، بس لا صار عليها شيء. أخاف هذا اسماعيل شلبي يمكن. هسه شو ودنك يا ابو داود؟ شو ودنك؟ هسه ما تقول لي قحط ناس اشراف منو ما يريد يناسبك؟ هسه ما دعفتهم يابا. والله هاي لو ادري شو خطبت اللي من اخويا عاصم تلتاوب، بس بعد صارت بعد. يا الله. هاي وين ابو داود؟ اروح اتفاهم وياه. اي ابو داود لا تخليه وتسكت، لح عليه. شلح عليه؟ يعني شو اسوي؟ يابا قول له البنيه ورجلها خلي يجون عندك بالبيت، اي ما بيها شيء. هم معقوله؟ احسن لك. اروح اشوف بلكي اقدر اجيبها لبيتي. اسمع ابو داود، انت دق رجل وخذها لبنتك، خذها. شو اقدر اسوي فاطمه؟ شو اقدر اسوي؟ هو سوانا هالشكل من واحدنا صغير الى ان كبر، ما حد كان يقدر يفك حلقه وياه. بس فاطمه رؤوف ما كان لازم يسوي وياه هالشكل، اي ما لازم يسوي هالشكل وياه فاطمه. ابراهيم اخوك رؤوف عمره حمادني، يعني شو تريده يصبر اكثر من هذا؟ انا صار لي سنه عندكم وتورجت عليكم. ابراهيم اخوك رؤوف حقه لو يسوي كل شيء. فاطمه لو ما تحطين نفسك بهاي القضيه هوايه احسن. ما احط نفسي شلون يا ابراهيم؟ باكر عقبه اذا جانا ولد شلون تريده يتربى؟ تريده يصير مثل رؤوف؟ حتى ابوك ليل نهار في ظهره بالخيزرانه. لا ابراهيم انا بلد بيت هذا ما ابقى بعد. بس عيني بس لا يروح يجي ابويا وبعدين يشوفك على هاي الحاله وهم. خلي يجي ويشوفني على هاي الحاله. ابراهيم انا ما خايفه من شيء، واذا توصل بي هسه افك الباب واطلع وبعد ما ارجع.